حقيقة منذ العام الماضي تم تشخيص هناك خلل في هذا الجسر وتم إبلاغ الوزارة، وخرجت لجنة كشفت على الموقع وأعطت تقريرها بأنه لا يوجد أي تخوف من هذا المجسر. وفي كتاب رسمي للسيد محافظ نينوى إلى الوزارة أكد هناك ضرر حسب تقرير المهندسين. اليوم حقيقة فوجئنا صباحا بانهيار يعني معابر الجسر ومن الوسط بالتحديد في نفس المنطقة التي شخص فيها المهندسين أن هناك خلل. تتحمل وزارة الإسكان والإعمار. يعني حقيقة هناك كان في مناطق معينة معروفة دائما يحصل فيها حي الشرطة، حي المالية، الطوافة، الميدان، حي اليرموك، حصل حقيقة طيران هناك، ولكن الحمد لله لا توجد لدينا خسائر بشرية. هناك خسائر مادية في بعض الدور، وكنا حتى ساعات الصباح الأولى مع المواطنين في تلك الأحياء ووفرنا ما نستطيع أن نوفره. وهذه حالة عامة ليس فقط في محافظة نينوى وإنما في كل المحافظات وبعض البلدان تتعرض لمثل هذه السيول الجارفة وأيضا الأمطار الغزيرة. نقف الآن على الجسر الحجري وهو أقدم الجسور الحجرية في مدينة الموصل، وهو يعتبر معبر رئيسي بين الأيمن والأيسر عبر الجسر الحديدي القديم الذي أعادت إعماره وزارة الإعمار والإسكان من قبل إحدى شركاتها. الحقيقة هذا الجسر الحجري كنا لدينا ملاحظات كبيرة على كيفية إعادة الإعمار مع الوزارة، لكن هم أكدوا لنا أنه آمن. لكن عندما سقطت أمطار غزيرة وكانت سيول كبيرة انهارت إحدى الركائز لهذا الجسر، ونحن نطالب وزارة الإعمار والإسكان بفتح تحقيق في هذا الموضوع في هذا الجسر، كيف انهياره بهذه السرعة التي لم يمضي عليها سنة. كذلك نطالبهم أيضا بإعادة إعماره سريعا. يجون يسوون الجسر ماكو، واحنا وانتظرنا راح يجي رئيس الوزراء، وجا رئيس الوزراء فتح لنا قطع لنا الشريط وصار عنده الجسر. وهذا اول ما مطرت شويه ماكو يوم مطر الجسر تفلش، وذاك الجسر العايم ذاك قدامك خرج عن الخدمه، وذاك الجسر خرج عن الخدمه. قاعد هسه وين ندير؟ على طريق الجعفر ماكو، على جنوب الموصل على قياره ماكو. هسه احنا اصبحنا بداخل قريه دور مدارنا مقطوعه ما نقدر نطلع. بس انا صار عندي مريض، صار عندي حاله المستشفى، صار عندي حاله بالايمن. وين ادير وجهي؟ وين اروح؟ خلي حكومتنا الموقره يجي يسوي لنا حل.